السلام عليكم العزاز، واش راكم؟ لاباس؟ ان شاء الله تكونوا بخير. Bon، اليوم رانا في واد سوف، هذا وين لحقنا. ها هو الكونغو مسكين كان مريض 3 شهور هو en panne. الحمد لله وفقنا ربي وخدمناه، عاودنا حطينا له موتور جديد. Bon، كي نجو لواد سوف الحاجة الاولى اللي نديروها كالعادة نجو l'hôtel العلمي، réservé ولا هنا. Bon، انا دوكا l'hôtel هذا ولا يعرفني. Bon، عندي حتى الارقام الشخصية تاع مول l'hôtel عندي، تسمى نعيط له réserver direct téléphone. قال لي direct نخلي لك chambre 245، على بالو chambre تاعي هذه. L'hôtel هذا déjà في la chaîne تاعي، déjà راني مصورو لكم من قبل. OK، bon، l'hôtel هذايا راهو جاي في سيدي عبد الله. Bon، اللي حب يجي ليه راهو جاي في سيدي عبد الله، ولا دير في ال Maps تكتب اوتيل العلمي يديك حتى البلاصة. مليح، هذا اللباس التقليدي تاع واد سوف. هذا l'hôtel راني ما نقصدو، ونجي لواد سوف نجي ليه direct و réserver بالتليفون direct. هكذا زادو دارو لنا البين سبور، هكذا واحد ما يجي يتفرج les matchs تاع la coupe du monde ويجي يقبض بلاصتو لهنا، حاجة مليحة. هكذا دخلنا لل chambre تاعنا كالعادة. كما قلت لكم في أول الفيديو، كي نجي لواد سوف la direction ديما l'hôtel العلمي في واد سوف. L'hôtel هذا راهو جاي في سيدي عبد الله. Bon، كالعادة هذو les séparés، ال chambre راهي نقية، frigo، la télé، نتاع دوزانك، يعطوك زربية سربيته. Bon، عندنا لهنا بليغة sanitaire. La clim راهي شاعلة، راهي في 26. هذه هي ال chambre تاعنا. Bon، نروبوزيو شوية، نضربو فيها دوش خفيف، نروبوزيو شوية ومن بعد نديماريو للعمل كالعادة. المهم خاوتنا، ان شاء الله اذا عجبكم الفيديو ما تنساوناش الاشتراك في القناة وديروا لنا j'aime la vidéo وديروا لنا تعليق شباب، وربي ان شاء الله نعاود نولوا في القناة هذه بقوة ان شاء الله. هيا ربي يحفظكم.